الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 3 الجيش الروسي يتمكن من السيطرة على إحدى البلدات في جبهات زابوروجي، وواصل تقدمه وسط تراجع القوات الأوكرانية من جبهة دوبروبيليا مع عمليات تقدم مكثفة باتجاهات جبهة كراماتورسك من عدة اتجاهات. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ولا تنسوا مشاركة الفيديوهات ودعم القناة لاستمراريتها. ورجاء تذكروا هناك فيديوهات يتم نشرها أحيانا بين الفيديوهات الصباحية والمسائية حول مسائل مختلفة، تأكدوا من مشاهدتها. ولنبدأ الآن مباشرة من مقاطعة زابوروجي، حيث فرضت وحدات الجيش الروسي في الجهة الشرقية من هذه المقاطعة وحدات اللواء 37 من الجيش الروسي سيطرتها الكاملة على اليوبيتسكي. التقدم الروسي كما تلاحظون كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري أمامكم كما تشاهدونها الآن. هذا التقدم كان قد أدى إلى السيطرة بعمق تقريبا نحو كيلومتر ونصف، بامتداد نحو الكيلومترين على القسم الغربي المتبقي كان تحت سيطرة الوحدات الأوكرانية. اليوم الروس سيطروا على يوبيتسكي. ماذا يعني ذلك؟ يعني اليوم الروس على مفترق طرق، إما يتوجهون شمالا بهذا الاتجاه أو على طول الطريق الرئيسي عودة إلى الجهة الشرقية على اتجاه بلدات ريزديانكا وترنيفاتي، أو يواصلون التقدم جنوبا في هذه المنطقة هنا نحو أوريخيف وقطع خطوط الإمداد على طول المنطقة. اليوم الجيش الروسي أمام عدة خيارات، ولكن ما الذي سيفعله الأوكران أيضا هذا ما يجب مراقبته. بالقرب من ليبيتسكي الوحدات الروسية تحاول الدخول باتجاه دانيليفكا وكامل المنطقة هنا، وبدأت العمل أساسا باتجاه نوفو هنا نوفو سولوشيني. وطبعا فيما يتعلق بالجهة الأخرى من زابوروجي نحو الجنوب كان الجيش الروسي قد تقدم في محيط فيرخنيا تيرسا. وحدات اللواء 155 أو الفرقة 55 الروسية التي تضم قوات من البحرية الروسية تمكنت من تأمين مزيد من السيطرة في محيط فيرخنيا تيرسا. كانت على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. نتحدث هنا عن تقدم بنحو كيلومتر وربع بامتداد 1.63 كيلومتر. العمليات الروسية لا تزال نشطة في محاولة لتأمين المنطقة هنا قدر الإمكان في ظل الهجمات الأوكرانية. يعني اليوم التقدم الروسي الذي تشاهدونه يأتي في ظل هجمات أوكرانية لا تتوقف في هذه المنطقة، والجيش الروسي يسعى جاهدا لتأمين قول محيط البلدات الكبيرة في هذه المنطقة وكذلك البلدات الصغيرة. وفيما يتعلق بأمور هامة جدا، الجيش الروسي كما تلاحظون تمكن من الاختراق باتجاه هذه البلدات، نتحدث باتجاه فيلني وبلاوداتني، وتقدم في هذه المنطقة باتجاه خريستوفوريفكا، ولكن لم يستطع الجيش الروسي تثبيت سيطرته، وبالتالي تحولت هذه المناطق إلى مناطق رمادية يوجد بها الجيش الروسي والجيش الأوكراني في بعضها، ويوجد يعني يمكن قول هي مساحة يتحرك بها الطرفان ولكن دون أن يبقوا بها، وبالتالي هذه المنطقة الموجودة هنا هي رمادية، وفي هذه المنطقة هنا هي رمادية. وفي المقابل كانت القوات الأوكرانية قد اخترقت باتجاه بلدات جديدة في محور جنوب دونيتسك، هي بلدات ريشيفسكي، زيركا ويالطا. القوات الأوكرانية اخترقت بمجموعات صغيرة في هذه المنطقة، ولكن في هذه المنطقة تبقى زمام المبادرة بيد الوحدات الروسية. وفي تلك المنطقة في زمام المبادرة الروسية في ظل الخروقات الأوكرانية، ولكن الأوكران لم يستطيعوا تثبيت أي نقاط سيطرة. وفي هذه المناطق تبقى أيضا بيد الوحدات يمكن قول الأوكرانية في ظل خروقات روسية. وفيما يتعلق بالعمليات في جبهة بوكروفسك التي يواصل أوكران الانسحاب منها، نتحدث هنا شمال بوكروفسك إلى الجنوب من دوبروبيليا مباشرة، أي نحو دوبروبيليا. الجيش الروسي تمكن من السيطرة على مساحة إضافية داخل قرية تشيرنييفكا. هذا التقدم كان على كامل هذه المنطقة، هذا القطاع باللون الزهري
نتحدث عن تقدم للوحدات الروسية بعمق 1.63 كيلومتر كحد أقصى بامتداد أقل من 3 كيلومترات. الوحدات الروسية جزء من سيطرتها كبير مساحات مفتوحة وسط هذه الأراضي، وجزء منطقة سكنية في اتجاه كراسنويارسكي، إضافة إلى أجزاء أخرى تحاول القوات الروسية الضغط فيها. هنا تحديدا في اتجاه ماتياشيفي الوحدات الروسية تحركت وتحاول الضغط قدر الإمكان. كما تشاهدون سيطروا على هذه المساحة باللون الزهري. هذه المساحة أمامكم هي بعمق 990 مترا بامتداد 690 مترا. العمليات لا تزال مستمرة، والضغط الروسي كما شاهدتم وكما قلت لكم منذ أيام إن كنتم تذكرون، أو على مدار أيام تحديدا كررت عدة مرات، الضغط مستمر من الجهة الجنوبية والجهة الشرقية، والعمل على الضغط من الجهة الغربية أيضا. وبالتالي وضع القوات الأوكرانية في هذه المنطقة يصبح أصعب مع هذه التقدمات الروسية، فيما لا تزال المعركة قائمة في اتجاهات دوبروبيديا على اختلافها في هذا الخط. أما على صعيد العمليات في اتجاهات شازيفيار، كان الجيش الروسي في جبهة شازيفيار في محيط كوستانتينيفكا كان قد واصل تقدمه، وسيطرت الوحدات الروسية على هذه المنطقة الموجودة هنا. هذا التقدم الروسي كان بعمق نحو كيلومترين بامتداد أكثر من كيلومتر ونصف. الجيش الروسي يواصل نشاطه في هذه الجبهة محاولا قدر الإمكان السيطرة الكاملة. ولاحظوا التحصينات، تلاحظون يعني الضغط يصبح أكبر على الوحدات الأوكرانية في حال تمكن الجيش الروسي من إغلاق هذه المنطقة. تلاحظون عمق التقدم الأوكراني في هذه الجبهة، تلاحظون أنها جبهة واسعة جدا تمتد لكيلومترات عديدة. أيضا هناك تحصينات هي بدورها تعرقل عملية انسحاب القوات الأوكرانية بسهولة، وطبعا تحصر يمكن قول حركتهم. وفي جبهة كراماتورسك واصل الجيش الروسي تقدمه نحو مدينة سلافيانسك. نحن نتحدث كاتجاه وليس المدينة مباشرة. التقدم الروسي كان إلى الجنوب من سكنيفكا وإلى الشرق من ميكوليفكا. السيطرة الروسية كانت على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومترين تقريبا كحد أقصى بامتداد 3.37 كيلومتر. الجيش الروسي اليوم يبعد تقريبا يعني في هذه المنطقة يبعد مسافة معينة، نحن نتحدث عن 7 كيلومترات ونصف تقريبا عن مدخل ستافيانسك. العمليات الروسية مستمرة وأمامهم ميكولاييفكا للتعامل معها قبل الدخول في معركة سلافيانسك، إلا في حال وجد الروس طريقة أخرى. ولكن المعركة لا تزال مستمرة على كامل خط الاشتباك الموجود هنا. لماذا قلت ربما؟ لأنه يمكن أن يتوجه الجيش الروسي بهذا الاتجاه على طول الطريق نحو سلافيانسك، ولكن الأوكران لديهم بلدات في هذا الاتجاه يحاولون قدر الإمكان منع الجيش الروسي من اختراق هذا الخط الدفاعي في هذه الجهة. وكذلك كان الروس قد تحركوا في وقت سابق في المنطقة هنا إن كنتم تذكرون، ولكن لم يعد هناك أي حركة إضافية، بل تركيز على جبهات لمن وغيرها في هذه المناطق ككل. أحبائي، أدعوكم مجددا لدعم القناة قدر الإمكان. يمكنكم السؤال حول كيفية الدعم في التعليقات. شكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.